كأنك قد جاورت أهل المقابر، هو الموت يا ابن الموت إن لم تبادر. تسمى من الأيام إن كنت سامعا فإنك فيها بين ناه وآمر. ولا ترمي بالأخبار من غير خبرة، ولا تحمل الأخبار عن كل خابر. فكم من عزيز قد رأينا امتناعه فدارت عليه باد إحدى الدوائر. وكم ملك قد ركم الترب فوقه وعهدي به في الأمس فوق المنابر. وكم دائب يعنى بما ليس مدركا، وكم وارد ما ليس عنه بصادر. ولم أرك الأموات أبعد شقة على قربها من دار جار مجاور. لقد دبر الدنيا حكيم مدبر، لطيف خبير عالم بالسرائر. إذا أبقت الدنيا على المرء دينه فما فاته منها فليس بضائر. إذا أنت لم تزدد على كل نعمة خففت بها شكرا فلست بشاكر. إذا أنت لم تؤثر رضا الله وحده على كل ما تهوى فلست بصابر. إذا أنت لم تطهر من الجهل والخنا فلست على عوم الصراط بطاهر. إذا لم تكن للمرء عندك رغبة فلست على ما في يديه بقادر. إذا كنت بالدنيا بصيرا فإنما بلاغك منها مثل زاد المسافر. وما الحكم إلا ما عليه ذو النهى، وما الناس إلا بين بر وفاجر. وما من صباح مر إلا مؤدبا لأهل العقول الثابتة البصائر. أراك تساوى بالأصاغر في الصبا وأنت كبير من كبار الأكابر. كأنك لم تدفن حميما ولم تكن له في حياض الموت يوما بحاصر. ولم أر مثل الموت أكثر ناسيا تراه ولا أولى بتذكار ذاكري. وإن امرأ يبتاع دنيا بدينه لم منقلب منها بصفقة خاسر. وكل امرئ لم يرتحل بتجارة إلى داره الأخرى فليس بتاجر. رضيت بذي الدنيا لكل مكابر ملح على الدنيا وكل مفاخر. ألم ترها ترقيه حتى إذا صبا فرت حلقه منها بمدية جاجر. وما تعدل الدنيا جناح بعوضة لدى الله أو مقدار زغبة طائر. فلم يرضى بالدنيا ثوابا لمؤمن، ولم يرضى بالدنيا عقابا لكافر.